يقول لي المكان مخيف، كيف تجي لوحدك؟ مع الفجعة جاني شد عضلي يا رجل. هو بحمد الله قررنا الآتي: مدينة الجن. مدينة عجيبة مبنية تحت الأرض وسط الجبال. Welcome to Istanbul. وبما اني اليوم انا في اسطنبول فيبغالي تقريبا 12 ساعة بالباص عشان اوصل مدينة الجن. بس قبل ما اركب الباص في حاجة مهمة لازم اشتريها. واخيرا اشتريت هذا الاختراع العظيم. سعر الكرتون هذا اللي في يدي 5000 ريال سعودي. انا صح شخص مقتصد، بس لما يجي الموضوع في اني اشتري حاجه تفيد القناه وتخليكم تنبسطوا وتستمتعوا اكثر في الفيديوهات اصرف زي المجنون. المشكله ما في وقت افتح لكم هو دحين، بس لازم دحين الحق اروح الم عفشي والحق الباص. مره متاخر على الباص. وصلت الباص وقدامي رحلة تقريبا 12 ساعة. كويس اني نعسان. لو مشيت بالطيارة كانت مدة الرحلة تقريبا 45 دقيقة، بس بالباص دحين كملنا تقريبا 9 ساعات. بس السعر مرة يختلف. الباص تقريبا أقل من نص سعر الطيارة. بعد رحلة 12 ساعة خطوات تفصلنا عن مدينة الجن. يا سلام، هذا الشيء أحدث ضجة في عالم التكنولوجيا. طيارة بإمكانيات مرة عظيمة، وشوفوا قديش صغيرة، بالضبط قد يدي، قد الآيفون بلس. لظروف يعني غامضة شوية ما حقدر أقول لكم دحين، طيارتي القديمة ما هي معايا، فقلت حرام أجي هذه المنطقة ولا أصور لكم بالطيارة، فلذلك لعيونكم يا أخي أحلى طيارة جديدة. الساعة الآن 5:30 بتوقيت كابادوكيا صباحا. مرحبا بكم حبايبي في منطقة كابادوكيا، وأخيرا قربنا من مدينة الجن. غير مدينة الجن، منطقة كابادوكيا فيها أشياء مرة رهيبة ممكن نزورها. من أشهر الأشياء اللي ممكن تسويها إنك تطير بالمنطاد. يسموها مدينة المناطيد، لأنه من السماء كذا كابادوكيا فيها أجمل مناظر ممكن تشوفها من المنطاد في حياتك. أخيرا حطير الدرون اليوم. هذه هي المناطيد، يحملوها الصباح يروح على هناك يركبوها. أول حاجة يسدحوا الخشبة وبعدين يشبكوا البالون، وبهذه المراوح اللي هنا يعبوا البالون هواء. بعدها يسخنوا الهواء اللي داخل المنطاد فيصير أخف من الهواء اللي برا فيطير. يا اخوان لقد انصدمت من الاسعار. ياخذوا عن نفر من 120 ل 140 يورو بما يعادل 500-600 ريال. والله الصراحة هي ممتعة بس سعر مرة غالي. فهو بحمد الله قررنا الآتي: لن أركب معهم الصراحة. اسمع ايه بالله خذوني معاكم ب100 ريال، والله ادفع 100 ريال. لكن ولا تزعلوا يا اخوان، دحين ادور مكان استراتيجي، فانتوا حتطيروا وانا حجز في الارض. اول مرة اطير هذا الدرون، الله يستر ان شاء الله ما اصقع منطاد بالغلط. ها بشروا كيف الاوضاع عندكم فوق؟ والله هنا الجو زي دائما يعني كذا ارض وحجر. رحلة المنطاد تقريبا تاخذ ساعة كاملة في الجو. في كلب اسود هناك قاعد يطل فيها بشراسة، الله يستر. واحنا ما احنا متعودين على الكلاب عشان كذا يعني هو ما يخاف منها الصراحة.
والله فجع جدي يا ابن الكلب. مع الفجعة جاني سد عضلي يا رجل. ويلكم تو غورمي. غورمي هي المدينة اللي أنا ساكن فيها، وهي المدينة اللي تطير منها المناطيد، وحولها كذا في كم مدينة حنزورها إن شاء الله. وبالضبط هذا هو الهوستل اللي أنا عايش فيه. رجعت أشحن بطارياتي وآكل فطور مجاني. طبعا هنا كان في فطور يا إخوان بس نسيت أصور، يعني بيض كذا وطماطم وأشياء منوعة. غالبا الهوستلز إذا حجزت سرير يعطوك فطور مجاني. حجزت هذا السرير تقريبا ب24 ريال سعودي. كنت اعاني والله في السفر من شحن رصيد جوالي، يعني ادق على اخويا ارسل لي رصيد احول له فلوس، بس الصراحه مع تطبيق ماي اس تي سي الوضع مره غير. ما عليك الا تشغل التطبيق، تضغط اعاده شحن بطاقه ائتمانيه وتختار الرصيد اللي تبغاه ودفع يا حبيبي، وثواني والرصيد في حسابك. هلا بالحب. والله اشتقت لك يا قلبي، والله اشتقت لامي يا اخي. كابادوكيا منطقة مليانة مدن، وكلها مدن سياحية وتاريخية وفيها أشياء غريبة. فهنا أنا عايش، وهنا مدينة الجن، وهنا نفشهير اللي هي أكبر مدينة في كابادوكيا. وكابادوكيا اسم مو تركي، اسم فارسي، ونطقه الفارسي كاتباتوكيا، ومعناها مدينة الخيول الجميلة. عشان اوصل مدينة الجن يبغالي اركب باصين. واخيرا واقف جنب مدخل مدينة الجن. مدينة ديرينكوي أو مدينة الجن. اكتشفوا المدينة هذه قبل 50 سنة. مزارع قاعد يحفر في مزرعته، فجأة لقى مدينة كبيرة تحت الأرض. أنا خايفة خايفة خايفة. أصوات الناس وأصوات مرور الهواء يطلع بصوت مرعب، والممرات مرة ضيقة، فالشخص اللي خاف من الممرات الضيقة هنا ما هو مكانه. من شكلها الغريب ومن الإعجاز في طريقة البناء، الناس على طول قالوا ما حد يقدر يبني زي كذا إلا الجن، فسموها مدينة الجن. بعد فترة من الزمن الكل اقتنع إنه المدينة أحد بناها عشان يهرب من شيء، أو خايفين من هجوم أحد عليهم. في أغلب ممرات المدينة في فتحات زي كذا، زي هذه وزي هذه الفتحة وزي هذه الفتحة وزي هذه الفتحة. فكرة الفتحات هذه إنها تكون كمين للأعداء، يعني لو أحد اخترق الدفاعات الأمامية وخش وسط المدينة حتكون مظلمة شوية، فأهل المدينة حافظين مكان الفتحات فيقدروا ينقذوا من فوقها، أما العدو سوف يسقط. وقت الحروب كانوا يقفلوا المدينة بهذه الأحجار، ويدفوا هذه الحجرة من جوا ويقفلوا الباب كذا، ما حد حيقدر يعدي، لأنه هذه الأحجار حجمها تقريبا 200 كيلو إلى 500 كيلو جرام. I'm coming. في صيني يا شيخ كيوت خايف علي من اول، يناديني تعال نتروح. يقول لي المكان مخيف، كيف تيجي لوحدك؟ لازم تجيب اصحابك ولا تيجي مع احد. وبعدها المؤرخين والباحثين بدأوا يبحثوا أكثر، لقوا إنه المدينة فيها بشر كانوا عايشين، فيها غرف للصلاة، فيها غرف لصناعة الخمر، فيها غرف للنوم، لقوا مقابر، لقوا مطابخ، فمستحيل إنه الجن يبنوا هذه الأشياء عشان يعيشوا وسطها. وأخيرا وصلوا الباحثين لاكتشاف إنه مع بداية العصر المسيحي عام 90 ميلادي كانوا الرومانيين الوثنيين يضطهدوا المسيحيين الموحدين. قرروا المسيحيين إنهم يجتمعوا ويختفوا على الأرض، فحفروا هذه المدينة وعاشوا فيها 380 سنة. بعدها خرجوا للحياة وعفوا عنهم الرومانيين وصاروا عايشين حياة سعيدة. والله يا اخوان ظهري انكسر.
انا شايل الكاميرا وحامل مره ثقيل عشان اسوي لكم هذه اللقطات اللي تجي كأنها كذا طايره الكاميرا. ثاني شيء مستوى الدرج مره صغير، فانا حاني ظهري وقاعد امشي انكسر ظهري. يعني اريح هنا شويه، على الله ما يجي جني دحين يركبني ارجع لكم السعوديه من السوق. هذا كان مخزن الاطعمه حقهم وفي له فتحه تهويه، ففعلا تحس الهواء بارد جوا ابرد من برا، يعني مو مره فرق كبير بس يمكن اذا تغطى حيبان الفرق. الاكل والشرب انا خايف كذا يطلع شيء من هنا. الاكل والشرب فكان اكلهم كله مجفف، لحم مجفف، فواكه مجففه، وما يشغلوا نار الا مرتين في الشهر عشان يسووا خبز يحفظوه لبقيه الايام، لانه لو كل يوم شغلوا نار هنا حينكتموا. بس كيف كانوا يحفروا الحجر؟ هذه برضو تفسيرها بسيط. منطقه كابادوكيا كلها كانت قبل ملايين السنين بركان. الحجر البركاني اول ما ينشف يصير اسود، ومع الايام كذا يصير حجر حقيقي، ولكن تظل فيه خاصيه انه يتقشر. يعني لو سويت زي كذا بصباعي 100 مرة صباعي حينحرق، بس هيبان اثر اصبعي هنا. يقول لك انه زي هذه الغرفة تقريبا يبنوها 12 رجال في ساعات قليلة، يعني كذا من 5 إلى 10 ساعات. تقريبا كانوا يعيشوا في هذه المدينة من 25 ل 35 ألف نسمة. اكتشفوا من المدينة تقريبا 15 دور، بس يقول لك لسه في أدوار تحت ما اكتشفوها. فأول دور لو تلاحظوا كيف الأسقف عالية والممرات كبيرة، لأنه أول دور كان مخصص بس للحيوانات، كانت حظيرة يعني عشان روائح الحيوانات يعني، فيحطون فوق خلاص الروائح تطلع بسرعة لفوق. أخيرا خلصنا، والله تعبت جوا تعب السنين، تعب السنين. في هذه المنطقة سمعت في فنادق مرة غريبة، يعني زي المدينة اللي زرناها قبل شوية كذا تحت الأرض ولا وسط جبل، بس اللهم يحطوا لك سرير كذا ويرتبوا لك المكان. فوالله فكرة يا أخي، ليش ما أعيش في فندق كذا ليلة واحدة؟ إذا عجبتكم الفكرة شاركوا في التصويت، والفيديو الجاي حيكون على الفندق الغريب ده. Where can I find good restaurant? Good one. وهذا يا حبيبي واحد سندويتش على الصاج. وهكذا يا إخوة الإيمان نصل إلى نهاية الفيديو. سووا لايك، انشروا المقطع في كل مكان، سووا اشتراك، اكتبوا لي كومنت، والله مرة انبسط. وعد الفيديوهات حتكون ورا بعض الفترة الجاية، ما راح أتأخر كثير. سلام.